بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل مع بعض قرنبيط مقرمش زي ما انتم شايفين، ولونه ذهبي كده، وكمان مستوي من جوه قوي، وطعمه خطير. خلطة بسيطة وسهلة، بس في الاخر نتيجة بجد روعة. يعني كله كده مقرمش، وهقولك ايه السر اللي يخلي القرنبيط مقرمش وهش زي ما انتم شايفينه كده. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. اول حاجه عايزينها مع بعض الخضار، والخضار اللي احنا عايزينه فلفل حامي وفلفل رومي وثوم وبقدونس وطماطم. طبعا فلفل حامي على حسب رغبتك. بيضتين 2 بس، ودي كانت قرنبيطه كبيره. كوبايه لبن، 3 معالق نشا هرميين كده، ودي مهمه قوي. توابل ملح وكمون وشطه، طبعا كركم، ومعاه شويه فلفل اسود عشان امتصاص الكركم فيه. والدقيق طبعا حسب ما يحتاج القرنبيط بتاعي. معلقه بيكنج باودر، ودي مهمه جدا للوصفه. دي المكونات اللي انا عايزاها. في الخلاط هنزل بقى بالبيض، وبعدين اللبن والخضار، يعني بكل تقريبا الحاجات اللي همزجها الاول الا الدقيق. خلاص كده، والتوابل كمان اهو نحطهم مع بعض، وناخدهم بقى نضربهم ضربة كده في الخلاط. خلاص، ده هيبقى قوام خفيف جدا. بس كده ابدأ بقى ازود النشا بتاعتي، والنشا مهمة جدا بجد، بتخليه مقرمش. النشا بتخليه الخلطة متماسكة ومقرمشة. ومعلقة البيكنج باودر، وضربة كمان برضو. وبعدين بقى احط الدقيق حبة حبة لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه، اللي هو القوام التقيل اللي انتوا هتشوفوه ده. بس جبت القرنبيط بتاعي المسلوق، بصوا، وحطيته في قلب علبة، وغرقته بالخلطة بتاعتي دي. بس واقدر بقى، طبعا العلبة دي تقعد معاكي في التلاجة، تحتفظي بيه، تقلي زي ما انتي عايزة، طبعا في زيت غزير، وتقلي بقى قطع قطع. اغطي العلبة واحطها في التلاجة، ووقت محتاج اخد منها بجد. يعني الخلطة دي طعمها خطير. بس خلاص قليته بقى انا في زيت غزير، وطلعت القرنبيط الذهبي اللي شكله يفتح النفس ومقرمش وطعمه حلو قوي. طبعا الشطه برضو حسب رغبتك، تقدري تحطي شطه وتقدري ما تحطيش. انا بحب احط شطه وفلفل حامي عشان بيبقى طعمه حلو قوي. طبعا بسلق القرنبيط بس في ميه وكمون وشويه ملح، وخلاص، واخلي القرنبيط متماسك، وتقدري تتحكمي في حجمه. بس كده، ودي كانت وصفه بسيطه للقرنبيط، ويا رب الوصفه تعجبكم. وطبعا اللي يجرب وصفتي بألف هنا وشفا ليه.